اولا نشكر السلطات اللي وقفوا مع عبد الحميد مراشي. عبد الحميد مراشي انسان خلوق، انسان ما شاء الله، ورانا هذا واجب علينا، هذا خونا وحبيبنا، وكان مقبل بدا يتمشى معنا، يدور معنا، يلعب معنا. انسان صريح كما نقولوا. اش غادي نقول لك، فقدنا لاعب كبير عنده مستوى مقبل شويه، sacrifia شويه، اللي نتحمل المسؤولية تاعنا كاع كيما رانا. كيما نقولوا ما عاوناش خونا ولا وقفنا معاه mais كان مقبول. اش غادي نقول لك، حميد خويا الله يرحمه ويرحمه ويسعدك، انتم تاني بارك الله فيك. حميد معروف بالخير تاعه، حميد دراما ماشي ليه، الخير اللي داره ما شاء الله. اش غادي نقول لك، انسان خلوق، اش غادي نقول لك، يبغي الناس، يبغي الشعب، انسان زوالي، يبغي المساكين. قلالي كان عايش في القرابة هذه، كيما نقولوا قرابة في قرية صغيرة كان في باتان، يبغي الناس صحابه تاع بكري احبابه. اش غادي نقول لك، حميد انسان ما شاء الله ما شاء الله، والله العظيم ما خسرنا واحد بزاف بزاف. هو صريح بكل صراحه، يهضر غير الصح، ما نكذبش عليه.